في هاد لا فيديو غادي تلقاو جميع الاسئله، يعني اولا غتكون اسئله عامه، وعاد ندوزو الاسئله ديال لو بروميير شابيتر، يعني ديال الشابيتر الاول سؤال بسؤال. يعني حتى اللي ما قراش شي واحد الرومو ولا ما قراش لو شابيتر الاول، هاد المعلومات كافيه انه يفهم لو شابيتر على اش كيهضر. واخر سؤال، واحد السؤال مهم غنخليه حتى الاخر باش تبقاو عاقلين عليه. دونك هنايا عندنا اسئله مع الاجوبه ديالهم والشرح ديال الكلمات اللي مهمه بزاف. دونك avant la lecture le paratexte. الاسئله الاولى المهمه اللي كتحط في الامتحان كتكون ديال لو باراتكست. بعدا خصكم تعرفوا شنو هو لو باراتكست ونشوفوا الاسئله اللي عندها علاقه به. Donc qu'est-ce que le paratexte? Le paratexte est l'ensemble des éléments entourant un texte. هي مجموعه العناصر اللي كتكون محيطه بلو تكست، mais n'en fait pas partie. ما كتكونش محسوبه على التكست، ما كتكونش محسوبه على لو تكست. دونك هنا sa principale fonction، يعني شنو هي الفونكسيون الوظيفه ديال هاد لو باراتكست، هي d'éclairer le lecteur à propos de، يعني كتنور لو ليكتور القارئ à propos de، يعني على كتعطي واحد المعلومات. بعدا اول حاجه كيشوف في داك لو رومون كيشوف لو باراتكست ديالها، كيعرف لا سيتوياسيون هيستوريك، يعني الوضعيه التاريخيه. لا بيوغرافي دو لوتور، ملي كتشد داك الرومون كتلقى البيوغرافي ديال لوتور في الرومون من برا. ولا بارتونونس ان جونغ ليتيرير، يعني هي ان جونغ ليتيرير، يعني واش رومون واش كونت، يعني ادبي. هذا سؤال مهم بزاف، يقدر يكون relever les éléments، وكيكون غالبا ديما relever les éléments qui composent la première de couverture. يعني الرومون فيها لا بروميير والكاتريام دو كوفرتور. بروميير هي الغلاف الاول ديالها، فين كتبان لكم التصويره فين مكتوبه لا بوطا ميرفي، كتخرجوا معلومات منها. دونك عندنا دي زيليمون تكستويل، عندنا عناصر ديال لو تكست. هيا واحد عندنا اليمون تكستويل، يعني شنو يقول لك غولوفي لي زيليمون تكستويل، شنو كتخرج من هذاك لا بروميير؟ لو نون دو لوتور احمد الصفراوي، اوريجين عرب، لو تيتر لا بوطا ميرفي، فراز نومينال، يعني هاد لا بوطا ميرفي واش جمله فعليه جمله اسميه، فراز نومينال، ديزيناسيون دو جونغ، هاد لو جونغ شنو هو النوع ديالها؟ رومون. ان لونغ ريسي ليتيرير، شنو هي الرومون؟ هي واحد لو ريسي طويل، نص ادبي طويل، ماشي بحال لو كونت كتكون فيها شويه. دونك هنا عندنا تحت من هاد لو طابلو لا كاتريام دو كوفرتور. يقول لك في الامتحان عطاني العناصر اللي كنلقاوها في لا كاتريام دو كوفرتور، يعني شنو كنلقاو موجود في كاتريام على حسب كل رومون شنو فيها. هنا عندنا لو تكست اي تيكري على بروميير بيرسون، يعني هاد لو تكست هذا اللي عندنا مكتوب في اللور ديال لا بوطا ميرفي على بروميير بيرسون. شنو هو الدليل؟ عندنا جو وعندنا مون وعندنا ما، يعني هادو كيدلوا على لا بروميير بيرسون دو سينغولي. السؤال الثاني كيسكون اوتوبيوغرافي. هادو اسئله انا باديهم من الاول، يعني من الاول ديال الرومون غادا بالترتيب، بعدا نشوفوا لي زوتر كيستيون. كيسكون اوتوبيوغرافي، شنو هي لوتوبيوغرافي؟ اوتوبيوغرافي اوتون تتساوي بار سوا بلس بيو، يعني هذا هو الترتيب ديالها، تساوي في غرافي بلس غرافي، يعني كتعطينا اكريتور، يعني اكرير سور سوا، يعني اوتوبيوغرافي كتكتب على النفس ديالك، السيره الذاتيه. هنا عندنا اليمون بيكتورال، يعني ليماج شنو هما المعلومات اللي نقدروا نخرجوا من ليماج في امتحان، نقدروا يقول لك هذا الرومون شنو هما المعلومات اللي تقدر تعطينا. عندنا لو كادر سباسيال هو ليسباس المكان، يعني المكان. هنا شنو عندنا في الرومون؟ شنو كنشوفوا؟ رويال دون اون مدينه، عندنا يعني واحد ازقه، يعني عندنا واحد درب في مدينه. لي بيرسوناج كنشوفوا عاوتاني اخر في التصويره، عندنا دو بيرسوناج ا بروبو دو لوتور كي احمد الصفراوي. يقول لك شكون هو احمد الصفراوي، يعني كتعطي معلومات على احمد الصفراوي. لا نيسونس 1915 افاس. سؤال اخر يعني يقول لك فوقاش تزاد، يعني لا نيسونس ديالو 1915. لا مور 2004 غابه، يعني فوقاش الموت ديالو لا نيسونس لا مور. دونك شكون هو احمد الصفراوي؟ انا كتعطي عليه واحد المعلومه، اللي كونسيديري كوم لو بير فونداتور دو لا ليتيراتور ماروكان. سون اوفر، بعد المره كيقول لك شنو هما لي زوفر ديالو. عطيني شي وحده ولا كيكتب في الامتحان بارمي لي زوفر، يعني من ضمن لي زوفر ديال احمد الصفراوي كيعطيك هذه وهذه وهذه، وانت تختار وحده، يعني انت تكون عارف هاد الربعه هادو باش يكتبوا لك وحده منها تعرفها. دونك عندنا لو شابيلي دومبر، عندنا هادو هما لي رومو ديالو. لا بوطا ميرفي، لو جاردان دي سورتييج، لا ميزون دو سيرفيتود.
دونك ابروبو دو لا بواط دات ديكريتور فوقاش تكتبات هاد لا بواط 1952 ولكن فوقاش تبوبليات 1954. هنا ابروبو دو لا بواط ا ميرفي معلومات على لا بواط ا ميرفي ليو دو لاكسيون يعني فين دارت الاحداث فداك الرومون في لا مدينه دو فاس يعني دارت فاس. مومون دو لاكسيون فوقاش دارت هاد الاحداث يعني اللحظه الوقت لو مومون هي لونفونس دو بيرسوناج برينسيبال يعني في الطفوله ديالو هو كيعاود في الطفوله ديالو. جافي بوتيتر هذه هي المعلومه اللي عندنا ملي كانت عنده 6 سنين جافي بوتيتر 6 ans. هنا كومبوزيسيون تركيبه ديال عندنا 12 شابيتر و 3 سيزون. عندنا ليفير لو برينتون و ليتي. في ليفير عندنا 3 شابيتر في لو برينتون عندنا 4 في ليتي عندنا 5 شابيتر. دونك هنا كيعطيونا التركيبه ديال الرومون مناش كتكون من 12 ديال لي شابيتر وعندنا الفصول عندنا 3 ديال لي فصول يعني يقدروا يقول لك شحال من فصل عندنا 4 5 2 على حسب يغلطوكم. عندنا 3 سيزون هنا عندنا ديجا 4. دابا انا كنعطي غير معلومات على الرومو بصفه يعني جينيرال. عاد ندخل للاسئله ديال لو بروميير شابيتر. نعطيكم سؤال بسؤال يعني حتى اللي ما قاريش الرومو من خلال الاسئله غادي ياخذ فكره على لو بروميير شابيتر. بالنسبه لي بيرسوناج كيتفرقوا هما نوعان يعني ماشي اي بيرسوناج غنذكروهم. مثلا يقول لك شكون هما لي بيرسوناج اللي داروا كذا وكذا. دونك سو كي اون بارتيسيبي ا نوغير سون موند فابولو. شكون هما البيرسوناج اللي شاركوا ا نوغير يعني هنا كنقصدو بها مثلا نوغير هي كيدعمو سون موند فابولو يعني داك ليماجيناسيون اللي كانت عندو الخيال اللي كان عايش فيه. لا فوازين دو ريد شوسي كنزه لا فوايونت و عبد الله لي بيسيي بار سي كونت ميرفيو كيعاودو لي كونت ميرفيو. son père avec ses discours sur le paradis et l'enfer. عندنا لي بيرسوناج ceux qui font partie de son quotidien. شكون هما البيرسوناج اللي كانوا يعني جزء من الكوتيديان من حياته اليوميه هما دول اللي عندنا هنا مكتوبين. يعني لي بيرسوناج كيتقسموا لينا لجوج. لي بيرسوناج اللي كيعطيونا يعني هما اللي في بارتي دو سون كوتيديان الاخرين اللي كينوغير سون موند فابولو. هنا عندنا شنو هي لو رومون اوتوبيوغرافيك يعني يقدر يسولك يقول لك شنو هي لو رومون اوتوبيوغرافيك يعني خصك ضروري تكون حافظ لا ديفينيسيون. هنا عندنا الفرق ما بين لوتور و لو ناراتور. شنو هو لوتور وشنو هو لو ناراتور؟ لوتور هو اللي كيكتب ولو ناراتور هو اللي كيحكي لينا. دابا ندوزو للسؤال كيل لو بروبليم دو ناراتور. دابا نبداو بالاسئله ديال لو بروميير شابيتر. كيل ولا كيسيون جينيرال كيل لو بروبليم دو ناراتور؟ لو بروبليم هو لا سوليتود الوحده. باش كيحس هاد لو ناراتور هو كيعاني يعني ماشي بلا جوا الوحده ماشي لا تريستيس ماشي الحزن الوحده. او ابيتيل الى بيت دار شوافه. فين ساكن في دار شوافه. كون احمد الصفراوي اي ديسيدي. فوقاش احمد الصفراوي توفى. هنا راه شفناها في الاول احمد الصفراوي اي ديسيدي اون 2004 شفناها في الاول. quel est le contexte historique de l'histoire؟ يعني هنا عندنا لانديبوندونس دو بيي هو الاستقلال ديال لو بيي. كيعطيو مثلا واش لا مارش فيرت المسيره الخضراء واش هادي. دونك لو كونتكست ديال هاد القصه ديال ليستوار لانديبوندونس دو بيي. دابا عاد نبداو الاسئله ديال لو شابيتر لو بروميير شابيتر. هادوك اللي شفنا معلومات عامه كيعطيوهم. دابا ندخلوا لسؤال بسؤال في لو بروميير شابيتر. Donc la première question, qu'est-ce qu'il veut attraper l'enfant de 6 ans? Donc, qu'est-ce qu'il veut attraper l'enfant de 6 ans? يعني هاد لو ناراتور هذا اللي كيروي لنا الاحداث شنو كان باغي اترابي يشد. شنو كان باغي يشد كيعطيو بزاف الاقتراحات واش هادي. دونك هنا لو ناراتور il veut attraper un moineau هو واحد الطائر. يعني شنو كان تابع كيجري شنو كان باغي يشد un moineau. La voyante est adepte à la confrère de quoi؟ يعني هي لا فويونت ادبت يعني هي شنو متبعه. واش كيعطيو اقتراحات واش قناوه واش جيل جلاله واش عيساوه. دونك هنا عندنا في الرومان مكتوبه قناوه. لو ناراتور ابيتي او بروميير ايطاج دوزيام ايطاج او بيان لو تروازيام ايطاج. هو هذا لو ناراتور فين ساكن. دونك لو ناراتور ابيتي او دوزيام ايطاج. لا ريبونس هو اللي تحت او دوزيام ايطاج. La voyante s'offrait une séance de musique يعني كتعطي واحد الحصه دو ميوزيك et de danse une fois par mois يعني مره واحده في الشهر.
2 fois ou bien 3 fois. يعني هادشي كامل الاسئله كاينه في الرومون، يعني كتعطيك معلومه واخا تكون ما قريتيهاش. دونك هي كدير هذاك الحصه ديال الموسيقى ولا دونس اون فوا باغ موا، يعني مره وحده في الشهر، كل مره في الشهر كدير هاد الحصه هادي. دونك لا ريبونس اون فوا باغ موا. لو rez-de-chaussée contient، يعني هذاك لو rez-de-chaussée اللي كاين تحت لي زيتاج فين ساكنين، contient يحتوي، يعني شحال فيه دو بياس، اون سول بياس او بيان 3 بياس، يعني شحال فيه بياس، يعني شحال فيه من غرفه. دونك هنايا لو rez-de-chaussée فيه دو بياس، il contient دو بياس. دريس العواد اي لو ماري دو، يعني هاد الشخصيه شكون هو الزوج ديال فاطمه بزويه لاله زبيده وبيان رحمه. دونك دريس العواد اي لو ماري دو رحمه. دونك لا ريبونس هو اللي عندنا لتحت. Qu'est-ce qu'il fait la voyante، يعني داك الشوافه qu'est-ce qu'il fait pendant les mois de trêve، s'occuper de sa propre santé، يعني كتهلا في الصحه ديالها. ملي تريف يعني داك الهدنه ما كاين حتى شي حاجه، ما كاينش لا دونس، شنو كتكون كدير في داك الوقت؟ كتكون يعني كديها في راسها s'occuper de sa propre santé. comment s'appelle la période où il n'y a pas de cliente، يعني داك لا بيريود اللي ما كيجيوش عندها كليانات شنو سميتها؟ يعني لا سيزون مورت. Le narrateur avait un penchant pour le rêve، pour le، يعني هو ليش متعلق هاد لو ناراتور؟ واش لو ريف الحلم، اميزمون يعني كيتمتع، ولا لو جو كيلعب؟ دونك هو عايش غير في لو ريف الحلم، يعني غير عايش مع ليماجيناسيون ديالو. دونك هاد بيرسوناج عبد الله ايتي، يعني شنو الخدمه ديالو؟ كوافور، ايبيسيي ou bien بابوشي. بابوشي ولا كيصايب لي بابوشين الحذاء بلاغي. دونك هو ايبيسيي يعني بقال. لو مسيد ايتي على لابورت دو، يعني هو في لابورت دو، يعني الزنقه ديال الدرب ديال زنقه الحجامه، درب نواله الرياض جهه. دونك هو في درب نواله. pour emmener l'enfant au bain mort، يعني باش كانت الام كدي معها ولدها لو بان، يعني داك الحمام لو بان مور. لا مير لوي برومي، يعني كانت كتوعدو اون اورانج اي ان اوف دور اون بوم. دونك باش كانت كتوعدو عندنا لا ريبونس لتحت هو اون اورانج اي ان اوف، يعني كانت كتوعدو باورانج اي ان اوف. quel est le sentiment que éprouve le narrateur à l'égard du bain mort، يعني شنو هو الاحساس ديال هاد لو ناراتور، يعني هاد الطفل ديال 6 شنو الاحساس ديالو ملي كان كيمشي للحمام؟ دونك ما كانش فرحان، كان لو ماليز، يعني ما كانش مرتاح. La boîte à merveille portait secours au narrateur aux heures du chagrin، يعني هاد لا بواط ميرفي هذاك يعني صندوق العجائب اللي كان كيجبد، شنو الدور ديالو؟ يعني كيلي لو رول دو لا بواط، يقدروا يطرحوا سؤال كيلي لو رول دو لا بواط ا ميرفي، يعني شنو الدور ديالها؟ دونك كانت لوي بيرمي دو سورتير دو موند ريال، يعني كانت كتخرجوا من داك لو موند ريال اي دوبليي سي، يعني كتنسي لي بروبليم ديالو. دونك السؤال عندنا الجواب هو لتحت بورتي سكور او ناراتور او زور دو شاغران. لو لوندومان دو بان لا مير، يعني لا غدا من كيجيو من الحمام شنو كانت كدير الام؟ بلوغي دورون توت لا جورني، واش كانت كتبقى تبكي النهار كامل؟ طومبي مالاد، يعني واش كتبقى طايحه يعني مريضه؟ راكونتي لا سيونس ا توت لي فوازين، ولا كتمشي عند الجارات ديالها كتبدا تعاود لهم يعني لا سيونس كيفاش دازت. دونك ملي كتجي من الحمام لو لوندومان دو بان لا مير طومبي مالاد، يعني كتمرض، كتبقى مريضه النهار كامل. دونك لا ريبونس هو طومبي مالاد. une autre question. pourquoi لاله زبيده سي ديسبوتي افيك رحمه، يعني علاش زبيده دابزه ديسبوتي يعني تعايرات مع رحمه؟ دونك بسبب لا ديسباريسيون، اختفاء دو زينب. دونك à cause de la disparition de زينب. le narrateur et sa famille étaient d'origine، شنو هاد الناراتور يعني هاد لونفون هذا ولا فامي ديالو شنو الاصل ديالهم؟ يعني الاصل ديالهم فاسي، دونك هما ابيتي ا فاس. دريس العواد ايتي فابريكون دو شارو، يعني ملي يسولوا على هاد البيرسوناج يقولوا شنو كيصنع؟ دونك هو ايتي فابريكون دو شارو. دونك هادشي كامل كاين في لو بروميير شابيتر. comment appelle-t-on la littérature à laquelle appartient cette œuvre؟ دونك لا ليتيراتور الجواب اللي عندنا هو لتحت لا ليتيراتور مغربين، يعني مغربيه ديكسبرسيون فرونسيز، ولكن الكلمات والعبارات اللي فيها يعني ديال فرونسي. quelle est la durée totale de l'histoire، يعني هاد ليستوار كامله شحال داز، يعني لا دوري ديالها يعني الوقت كامل توتال مجموع كامل عندنا هنايا 13، دونك 13 شهر. سيتو لو باساج دو تيكست، دونك هذا سؤال مهم بزاف
ce texte fait partie de roman. يعني كيقول لك سيتو لو باساج دو تكست. غتقول لي هذا لو تكست هذا فين جا. دونك الا كان في لو ديبي كتقول بعد هذا لو تكست شكون لوتور ديالو، فوقاش تكتب، شنو العنوان ديالو، وعاد كتقول يعني هو جا جوست ابري لو، يعني كتعطيه المعلومات على هذا لو تكست هذا. دونك هنا كنقولوا ce texte fait partie de roman autobiographique La boîte à merveilles. يعني كتتعرف بعدا بهذا لو تكست، يعني كتعطيه الوضعيه ديالو هو رومون اوتوبيوغرافيك، يعني سيره ذاتيه. لا بوîte à merveilles جات 1954 ديال احمد الصفراوي. هادو المعلومات الاولين. اي سيتوي جوست ابري، يعني كتعطيه لو شابيتر اللي قبل. هاد لو شابيتر اللي قبل شنو كان فيه، كتقول جات ابري هاد لو شابيتر هذا كان فيه كذا وكذا، يعني كتعطي المعلومات اللي فيه على حسب شنو، على حسب التكست اللي يعطوكم في الامتحان. وعاد كتقول هاد لو تكست هذا اللي دابا عندك انت شنو فيه، يعني كتهضر على اللي قبل وكتهضر على هذا اللي عندك.